خنجر. Will always love you. Will always. Surprise. ها؟ شنو حبيبي، شبيك؟ شبيك؟ روحي روحي روحي. شنو روح؟ علاوي شبيك؟ مو علاوي، هلا حبيبي، امين. هاي دنيا. خل اقول لك شيء، انا حبيتها وتزوجتها. زوجت هاي؟ ايه زوجتها. وش بيها هاي؟ ايش بيها؟ باع عيونه، باعي اثنيناتن علينا والله الله. كل شيء حبيت بيها، كل شيء. ايش حبيت بيها؟ امين بيك امين من رجلها تلبس 43، احلى مني بدرجة والله، انوثه انوثه. بعدين انا ايش فيها ما تزوجتني؟ انا مو احلى منها. لا رجاء ما اسمح لك، شنو انت احلى منها؟ يعني شنو انت؟ صح نص وجهك عيون، بس نص وجهها شامل. بشامتك ثلاث شعرات موجودة فدوه. لك ايش حبيت منها؟ دي شوفها كأنها رجال، حتى ما بيها رومانسية، واني جابت لك ورده وجاية. والله انت شو تسمعين اغاني؟ اليسا، وائل كفوري، كاظم الساهر. شنو هالذوق؟ حبيبتي شو تسمعين اغاني؟ سعد الناصري وسعد الحلي وسعد العبيد. دبا لحيتها خرب حظي، صدق لا قالوا حظ الجقمه قاعد. لا تقولين على حبيبتي جقمه ماشي، لا تقولين تغارين منها، ادري بيك. حبيبتي حتى مو مثل النسوان، والله تاخذ لحيتها بموس عكس والله الربع. تعال.